بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. فكيف يتم الشفاء بالقرآن الكريم؟ والله إن صوت القرآن الكريم له قدرة على زيادة فاعلية الخلايا الصحيحة وإحياء المعطل منها في الجسد، لتصبح هذه الخلايا المعطلة جاهزة لمقاومة الفيروسات أو البكتيريا. طبعا لازم يكون في جهاز استشعار استقبال في الجسد لتلقي هذه الذبذبات الصوتية لهذه الكلمات الإلهية لإحداث الشفاء. يقول المولى عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. لابد أن يكون في هذا الجسد استجابة لمنهج الله، استجابة لتفعيل منهج الله، حتى يكون هذا المنهج وهذا القرآن قادر على أنه يحيي الإنسان حياة طيبة. فإذا ما فقدت الحياة الطيبة فأنت بعيد عن منهج الله. بالضبط كده زي عملية إرسال واستقبال للجسد من هذا الكلام الإلهي، الكلام المقدس الذي نزل من عند عرش الرحمن. يقول المولى تبارك وتعالى في كتاب العزيز: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. طبعا الحياة الطيبة لابد أن تكون خالية من الأمراض، خالية من المنغصات للحياة. تأتي هذه الحياة الطيبة بعد العمل الصالح والإيمان الحقيقي بالله. والله إن تلاوة القرآن لهي مجموعة من الترددات الصوتية، إن تلاوة القرآن لهي مجموعة من الترددات الصوتية التي تصل إلى دماغ الإنسان عبر الأذن وتؤثر على الخلايا، فتخشع هذه الخلايا ثم تستجيب لكلام الله عز وجل الذي أنت تنطق به أو تسمعه. ولقد قال الله عز وجل في كتاب العزيز: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وهذا جماد، جبل جماد تصدع من خشية الله، فما بالك بخلايا حساسة، فما بالك بالإنسان الذي يمتلك من الخلايا الحساسة الملايين. وهذه هي القدرة الشفائية للقرآن الكريم، ليست لكل الناس، ليست لكل مؤمن هش الإيمان، ولكنها للمؤمن الصادق مع الله، الصادق الأمين مع الله ومع الناس، الصادق الأمين مع الله، المصدق لمنهج رب العالمين الذي يعمل به. والرابط بين القدرة الشفائية للقرآن وبين القدرة الإيمانية: فإذا ما آمنت بالله خشع قلبك، ثم خشعت جوارحك، ثم خشعت الخلايا المعطلة حتى ينصلح حالها بأن يفيض الله عليك من نوره. واسمع قول الله تعالى: فمن لم يجعل الله له نور فما له من نور. والله إن الدنيا كلها سم قاتل تريقها القرآن الكريم. الدنيا وكأنها فتنة، الحياة فيها بعيد عن الفتنة، علاجها في هذا الكتاب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله واسمع قول الله تعالى: فمن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وكأن كتاب الله أثمر فينا نورا من عند الله. هذا النور يأتي بالإيمان، بتطبيق منهج الله، بالعمل الصالح. والله إن الدنيا كلها سم قاتل، علاجها في هذا الكتاب. الله نزل أحسن حديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. إذا ما وجدت الخشية اقشعر البدن والخلايا حتى يفيض الله من نوره عليها فتشفى بإذنه. ومن هنا يجب أن نعلم علم اليقين بأن كتاب الله القرآن الكريم هو منهج ومنحة، منحة إلهية يهبها الله لعباده المؤمنين الصادقين المخلصين في طاعتهم له،
أولم يكفهم أن أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى للمؤمنين. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.